بفيديو جديد وبمفاجأة جديدة. اليوم أصدقائي بشركة SteelSeries بمناسبة مرور ال20 سنة لإلهم حابين إنهم يعملوا لكم مفاجأة صغيرة، وكمان حابين يشاركوا معكم هذا الفيديو. شوفوا الفيديو وبعدين رح أحكي لكم على المفاجأة. في SteelSeries نصنع معدات الألعاب لتكون كما تريد، باستثناء شيء واحد، أن تصبح عادياً. لما تواجه أحداً في نفس حجمك إذا استطعت مواجهة أضخم شرير يمكنك إيجاده؟ لماذا تسجل هدفاً عادياً إذا كان بإمكانك أن تفقد خصمك عقله؟ لماذا تبني بيتاً صغيراً مملاً إذا كان بإمكانك ابتكار شيء لا مثيل له؟ يا للروعة، شيء جميل. لماذا تهدر ذخيرتك على هذا الشخص إذا كان بإمكانك أن تصبح بارعاً لجعله يستسلم؟ ولماذا تكتفي بجائزة واحدة؟ راسلنا مباشرة عندما تربح 10 جوائز. هذه هي العقلية التي نحبها في SteelSeries، لذا نصنع معدات الألعاب التي تحتاجها لتتخطى المألوف. لذا شارك في اللعبة واسعى للمجد. والجوائز رح تكون الاسبوع الجاي، رح يكون في سحب على كيبوردات وماوسات و mouse pad وكل الشغلات اللي بتتعلق بالكمبيوتر. كل شيء عليكم تعملوه تتابعوا هي القناة للاسبوع الجاي، رح ينزل الفيديو 2 او 3 ورح يتم السحب من المشتركين بالقناة واللي رح يعلقوا تحت بالتعليقات. وكمان اكتبوا لي رايكم شو السبب يلي خلى شركة SteelSeries تختار جيش ريما تحديدا لحتى يفوز بهي الجوائز. انا الصراحة بعرف لانه جيش ريما هو الافضل وهو اول جيش بالوطن العربي رح يفوز بهي الجوائز وبس. فهيك خلونا هلا نروح للفيديو تبعنا، عنوانه المدرسة الشريرة والمقالب تبعها. مثل ما بتعرفوا نحن دائما بنروح على بيت المدرسة ومنجننها وبنعمل فيها مقالب كتير بتضحك، فاليوم رح نروح ونعمل مقلب جديد. ولكن قبل ما نبلش هذا الفيديو حطوا like واشتركوا تحت بالقناة، وخلونا نروح هلا للفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. هي المقالب يا جماعة كلياتنا صرنا عاملينها بالمدرسة الشريرة، واخر مقلب عملناه وقت النبتة اجت واكلت المدرسة الشريرة. هلا رح يكون في تحدي شكله من الصورة بين المدرسة الشريرة ومصاص الدماء جارة. خلونا نروح ونشوف شو القصة يا ترى. okay بسم الله. اوه عم تعمل خلطة شريرة، سحر يا مامي. هداك ساحر عم تتبارى معه بالسحر الشرير. يا سحر الجوزة يخرب بيتها من حالها. يا مسكين. يي يا حولتها لضفدع. لك يا حيوانة حلي عنا لجوزك المسكين. لك هروب هروب نفوت بريشاتك مجنونة هي. شو بدنا نعمل؟ نخليها ترشح، نخليها ترشح. طيب يا جماعة بسم الله الرحمن الرحيم، وخلونا نفوت ونشوف شو المطلوب منا. ممكن نحن نخليها تبطل تعمل سحر للناس مخصوص لجوزها، ممكن ننقذ جوزها المسكين، والله ما بعرف. خلونا نشوف. Find the magic مدري شو wand. شو هذا؟ تعالوا نشوف تلميحة. Magic wand is a Miss bedroom. لازم نروح على ال Miss bedroom لحتى نلاقي العصاية السحرية اللي هي عم تسحر فيها جوزها المسكين. خرب بيتها من حالها، يعني على الطابق الثاني. منيح هي موجودة بالطابق الأول. الأشياء المرعبة مرقوني. وين ال bedroom تبعها؟ خرب بيتها على هالبيت، خرب بيتها على هالبيت، بيت الأشباح. Oh my God، يا لحمة فيه يا شرشوحة. بسرعة ال magic موجودة بغرفتها. وين غرفتها طيب؟ والله شاكة بالموضوع أنا. هي مو اوضتها؟ لا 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 هي مو اوضتها، ولا هي اوضتها؟ لا هي مو اوضتها. ليكا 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 ليكا، شفتها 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 شفتها. okay صح. شو هي؟ شو بدنا نعمل؟ لك ليكا ال magic، اعطوني اياها. كيف بدنا ناخدها؟ طب استنوا لقلكم لنشوف شغلة تانية. Find something to unlock the magic. اسمعوا هي العلبة لازم نقدر نفتحها، لازم نلاقي شيء لنقدر نفتح هاي العلبة. طب شيء مثل شو طيب؟ Key is on the setting select tone. شو؟ key in the setting skeleton. مين skeleton هذا؟ يا أم لالي، طب معقول هذا اللي كان قاعد skeleton واللي هو هيكل عظمي؟ طب مو كلنا شايفين هيكل عظمي قاعد؟ استنوا، oh my God، oh my God، oh my God، اخذنا سن الذئب لنقدر نشق فيها العلبة. يخرب بيتك من حالك، يخرب بيتك من حالك. لنشوف شو بدنا نعمل هلا. معقول كيف بدنا نفتحها؟ في عنا هيكل عظمي. على الهيكل العظمي في هي النجمة يلي هي مفتاح القطعة اللي انتم شايفينها. شافتني، شافتني، ساعدوني. Oh my God، oh my God، اجتني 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 اجتني. ممتاز، فاتت فاتت. شفتوها لهي القطعة؟ ليك هي اللي بتفتح هي العلبة. Use the key to unlock the magic. Okay، and شو؟ Use the key to unlock the magic box and grab the wand. فين القبر؟ اي قبر؟ اي قبر؟ ما بدي، ما بدي، مشان الله يا جماعة ساعدوني، شو بدي ساوي؟ حفارة القبورة. عن جد طلع بدنا نحفر قبر. اللهم استرها، اللهم استرها، اللهم استرها. وين جاية كلبة البراري؟ وينها؟ يخرب بيتها، سحر البيت كله. ولي وينها؟ هي ماشية برا، بس وين بالضبط؟ عرفت وين، عرفت وين، ما كان لازم اعرف وين. يا حبيبة قلبي، ليه نحن عم نركض قدامها؟ مشان الله اتركينا بحالنا. طب ليكي ليكي انت مسالمة وحبابة وما في منك، والله العظيم مشان الله اتركيني. لا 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 لا، هي بدها تضل وراي 24 على 24. الله يخرب بيتها، يخرب بيتها، كلبة البراري، كلبة البدو. خلونا نروح للبيت. Teacher، ليش هيك صايرة انت حقيرة؟ Teacher. ها بالضبط، معنا هي القطعة لنقدر ناخذ. استنوا لإلكم، بنحطها هون. Wow، oh my God، find a way to مدري شو magic from the wind. لازم نلاقي طريقة لنقدر نكسر فيها هي الخشبة العصاية. طريقة. Wow، تتذكروا غرفة اللحمة؟ كان فيها، استنوا لإلكم، كان فيها منشار، صح ولا لا؟ Wow، ليكا، صح؟ Wow، رمرومي الشاطر. Okay، بعدين شو؟ Okay، اخذناها، شو بدنا نعمل بعدين؟ والله ما بعرف وين بدنا نروح بعدين، ساعدوني. وين هي كلبة البراري؟ برا، منيح انه برا. شو صار؟ ليش عم يطلع نار؟ ما بدنا نعمل لك شيء، اخذنا منك نحن الاشياء. ليش معصب انت؟ ليش معصب؟ ليش عم يطلع نار من عيونه؟ والله ليحرق لنا البيت بعدين يفضحنا. طيب ماشي، find a way to مدري شو magic the. طب والله لقيت a way. طيب بعدين شو؟ بعدين شو؟ الله يستر، شو لازم نعمل هلا؟ لازم نروح معقول عند القبر؟ هي مكان السحورة تبعها، الله لا يوفقها. يا هم لالي، في كائن هنيك. مرحبا عمو. شو؟ Help you. فيه يساعدني، يقلب السحر على الساحر. طيب ماشي، خلينا نروح عند القبر لنشوف شو فينا نعمل. نحن كسرنا العصايتين، شو الوضع؟ هاي والله ما في وضع، والله ما عرفت شو بدي ساوي يا جماعة، ساعدوني. قال هذا فيه يساعدني. طيب ماشي يا أخ، فيك تساعدني بعد إذنك يا أخ؟ طب ليك شو معي، فيك تساعدني إذا أخذت هي بدل هي؟ 15 minutes later. في شي غريب يا جماعة. لا مسكتني يا ربي. Okay، حطينا هي هون، أخذنا العصاية. بعد ما أخذنا العصاية رحنا لعند الذئب لناخذ له سنه. الذئب سنه هون، أخذنا ذئب السن، سن الذئب قصدي. ذئب السن، صح أنا حكيتها شبني. Okay، بدنا نكسر العصاية. ممتاز. Okay، هلا بدنا نروح عند هذا الأخ. معدولي. Okay okay okay، ممتاز، اعطوني هي. حلو ممتاز. هلا بدنا ننزل عند الأبو. عند وين الأبو؟ طيب كيف بدنا ننزل عند الأبو؟ سهلة وبسيطة، مو كتير بس يعني ماشي الحال. كنت انزل عند الأبو، ساعدوني. طب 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 طب. هون كان في مفتاح، المفروض هون دائما يكون في مفتاح احمر. okay حلو، عند الابو مفتاح احمر. وين انا؟ okay هون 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 الاستاذ عمو، هات عيونك. okay اخذت عينه، ممتاز. هلا بدنا نطلع لفوق لعند يا هم لالي، يا لالي هم. الله يستر بس ما تكون جايتني، الله يستر. طب هي وين؟ هي وين؟ انا برأيي وقف عند شباك هون اقدر انزل. وين هي؟ لازم اتاكد بس وين هي وننزل فورا عند الساحر. يا رب يا رب يا رب، يلا. هي صارت بالمنطقة الثانية، ممتاز، بالجهة الثانية من البيت. حلو حلو حلو. رح اعطيه اول شي لعمو الساحر. تفضل. ممتاز. رح روح جيب هلا من عند الموميا القطعة اللي ما اخذناها. بسرعة يا رمروم بسرعة، جاية. هاتي القطعة اللي معك، هاتيها، هاتا او هاتيها او ما بعرف يا كائن. ممتاز حلو، ممتاز حلو، ممتاز حلو، ممتاز. okay okay okay. طيب هلا بدنا نعطيها اياها الها. تفضل يا عمو الساحر. okay خذ العصايات اللي كسرتهم، ممتاز. خذ هي. wow، لا صار في انفجار، لا صار في انفجار، لا صار في غلط. oh my God، الله يستر. لا لا صار في شي غلط. عملت شي غلط. يا مصيبتك يا ريما، يا مصيبتك يا ريما، يا مصيبتك يا ريما. لا غلط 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 غلط، عملت شي غلط كالعادة. 2000 years later. خذ هلا الأخضر، بعدين خذ الأبيض، وبعدين خذ هذا. okay play the new مدري شو. اوه ممتاز، ليكو عم اوه play مدري شو. okay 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 okay، شو يعني؟ the magic box، play the new one. okay بدل. wow طلعت لنا وحدة جديدة، ممتاز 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 ممتاز. يلا يا رب روبي، وين كلبة البراري؟ لا تقولوا لي انه هي هون. طيب طيب، قدام اوضتها، قدام لهون. ايوه هيك، خلينا نفوت. شغله شغله، اوضتها هون. هون هون اوضتها هون، بسرعة يا رمروم. اوه هلا حنحط. wow run before miss catch you. سريع، من وين بدي run؟ عليك الكلبة. لا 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 لا. وليه اجتني؟ الله يستر يا جماعة، يا جماعة لازم انتحر انا هلا. روح على شي مكان اقدر ارمي حالي منه. ممتاز. يابي لاقيني يا كلبة المارة. هروب، واخيرا هروب. wow هلا لنشوف شو رح تعمل كلبة البراري بعد ما نحن بدلنا لها العصاية اللي تتواجه فيها مع الساحر هذا الشرير. الله يستر. يلا ايه. wow wow، انا بس wow تحولت لخنزير. يا ليكو كيف تحولت لخنزيرة المسكينة. وبتستاهلي بتستاهلي بتستاهلي على قد ما صعبت لنا اياها. يخرب بيتها، سحر وما سحر وشعوذة ودافنة ناس. يا إيه يلا يلا اعملي لك شغلة تانية، تبهدلي أكثر يا حرام. المدفونة اللي طلعناها. يا yes، واخيرا زبط السحر معنا، طبعا بعد عناء طويل وكان جدا صعب يا جماعة.